إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن. المنتج المنفذ لهذا الإصدار سجاد الساعدي. طبعا هسه شوي ندخل بموضوع ونطلع منه. يقولون البرشه 4 شيل ترى تبذيرها، والله تبذير عمي. 4 شيلون هاي من شوكيت ميسي ونيمار صاروا مهزله يا يما. ما تقعد انت، ما تقعد. سوقكم عزل ولا فتح بعد، باريس سان جيرمان بيك معزله يا ابويا. خايب مضحك الصيرون، مضحك الصيرون بالملعب صديق، وانتم تخسرون ذيك المنزله. وين صاحبكم اشو ما عنده حس، مو تقولون الكرات تغازله. اخ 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 خايب على نورة سعمن يا عيوناي. عمي تخسرون عمي تخسرون، مو قلناها لا هيجي تستهزأ خصم وتنازله. محمد قبن الملعب عليك ما شفيت، قبن الملعب عليك ما شفيت. هجمة الكم رغم كل النزله. انا ما اريد احكي ذلتكم امس، انا ما اريد احكي ذلتكم امس. ميسي قض نيمار شفته ورزله. شبابنا الجو بارد اكيد، حتى نرجع ونقول يا ويل. فلا تنسى الاعجاب والاشتراك.